واش البرلمان اللي عندنا اللي كنسمعوا في الراديو كنشوفوه في التلفازه ولا ديال شي دولة اخرى؟ انا ما لقيتش نخرج ب 100,000 فرانك، 70 80 ما كاينينش. الخروف اللي قالوا غيجيو ب 50,000 فرانك، والخروف اسبانيولي ما بان لي لا حرق لا ولا. هذاك السردي والحمري والزردي فين كاينين هادو؟ واخا الخروف الاسبانيولي اللحم ديالو زوينه، ولكن فين كاينين؟ داكشي اللي كنسمعو ما كاينش. شي اثمنه كاينه هنا ما كايناش. ما الاسواق التجارية كيهزوا يلوحوا لك في البانيو، يعبروا لك. الاخر تيقول لك يلا بسم الله، يعطيك يدي، يقول لك ضرب هنايا وضرب هنا. البارح حدايا تشرى السيد لواحد السيدة عندها اليتامى، تعاوننا وشرينا والسيد دا ليها حتى للدار، وفي الاخر ملي قلبنا جا السيد الجزار قال لك هذاك راه زايد شي 80 فرانك اللي زاد عليها، هذا عاون اليتامى.